زمان قبل. ايمن. من يمشي واحد على عرب. فوق هنا فوق. على عرب ينطونه، عمره كبير وسط دقير ينطونه. اكو شويب. جيب لي جيب خلي يلزمها هذا. شويب مهبول رسمي. ايه ما حد ما يعرف شغلة. بس لا تدوس الزناد ترى بيها فشل. ترى بيها اي والله. وباقي التكاليش الاحتياطية، يعني الاحتياطية تطير. وقفها. ها المهم ما يعرف. لا ايدك على الزناد. هاي الاخو. ايمن بعيد هيك ما يعرف. مو احنا طالعين على الصيد متآنسين بس ما متجانسين. قوم يا شوي بالمهبول ومش على بنت ملعبة عمر 17 18. هو قبل العمر 40 سنة عبالونها ثوب مطعمة بالروب. ها يا الاخو مشى عليها انطوه هي. قبل حقفة يسوون حقفة مثل زارو، يطببون العريس بحوفة زارو، يلقحوا له بونية بالحوفة على مود يميطها على الحوفة. طب عليها بالحوفة، قالت لها يا فلان شو تريد؟ ما حكى، ظل ساكت. قالت له انت مو صرت بذاك الوقت ما تقول زوجي، رجلي، مو رجلي اني، رجلها هي. شو تريد؟ قال اريدني. ما طته بشكليته، اكلها. قال الله الله شلون نيته طيبه وحلوه. اباله من اكل شكليته ناعج. لو انت اذا ما تطب تقصف البنى التحتيه وتشتعل وطيزك يدخن، ما بيها فايده. ابو عزيز بس تطلع الممه. المهم ان شاء الله تطلع روحك. ها؟ كل ما يجي عليها يريد نيته تنطيه شكليته. يوم واحد عنده راحه ريحي 4 رحيمه دي 5 زمان قبل ماكو طاحونه. ماكو طاحونه. شنو طاحونه؟ راحه، يطحنون الراحه. بهاي الاجيال ما يعرفون ترى الراحه شنو، قبل يطحنون على راحه. ها؟ شقله، قال على خطيه خلنا شقله مهابول وهاي، وعنده عاد ما تصير عنده خبره يشتغل بهاي الطاحونه الراحه. فشقله بالطاحونه. يوم من الايام وكان يجي هي تجيب له قده، يوميا تجيب القده إله. كل ما يقول له اريد نيته يم الطاحونه تنطيه شكليته. يوم جت جابت له القده، قالت له ها يا فلان يا فلان شو تريد؟ قال اريد 3 نيتشات وتمحط ب3 شكليتات. وراحت وين طب؟ مسوين مخزن طبي واكل له شكليتين. اكل شكليتين، جاب الطاحونه لقى العالم نص ابراهيم نص، لقى العالم لازمه سره ومكومه حنطه. قال وينك يا فلان؟ يا معود هاي العالم مكومه حنطه ومن الحكي هذا، انت ايش عندك؟ ما طاح للعالم، ما مشي العالم، ما ادري شنو. يا الله والله انا كنت بالمخزن، انت صرت من اهل البيت ينباع لك السر، كنت ويا المرة، هي رايحة ويقول لك كنت ويا المرة. نيتش نوبتين وظلت هاي النيتش وديت انت لو بس خليني انيج. قال له انت شلون تنيج؟ قال غير كل ما اقول للمرة اريد نيتش تنطيني شكليته، هي هاي النيتش. قال هم اذا حظك تروح هسه منا. قبل يعترفون بالقرشين. عنده قرش. قال له هاي ناصبة عليك. يخا ما تاكل شكليت عبالك انت نايج. يولي النيتشة اطعم من الشكر واطعم من العسل واطعم من الشكليت واطعم من كل حلا. تروح عليها منا راح تقول اتصل على بيتك تقول لها اريد نيتشة، راح تنطيك شكليتها أو ميطها بسطرة وجضعها وتحط اصبع ايدك على صرتها اصبعك تشبر شبر وتنيتشه هنا. قبل مو مثل شبارتنا، شبارتهم طوال. راح قال لها اريد نيشه، يا انطته شكليته هو يميطها بسطره ويشيلها ويلطخ. حط اصبع على صرتها شبر شبر، قبل شبارتهم متر وصل الشبر على طيزها. قالت له مو هذا مو حلال. اعترفت بذنبها، قالت له مو هذا مو حلال، قصر من شبرك. قال لها ما عاد اصدق بيك، اني ما علي بيك، اني علي بالوصفه بي ابى الطاحونه. يا معود، قال لها الوصفه بي ابى الطاحونه احط بي. شبره وصل له طيزه وهو يسوق الطيزه. 6 اشهر عايش على الشكليات. صار له 6 اشهر ما ادري سنه عايش على الشكليات. دعاه بطيزها رهزه رهزتين لقى طعامه. قال فعلا الوصفه بي ابى الطاحونه صحيح يا بني. وخلص عمره وعمرها هو يمشي بيها الطيزه وما خلص، مات وما خلص. معود. بيتكم خلص.